نورتنا يا بعد قلبي. عاد انا مسويت لك هذاك المربين اللي عمرك ما ذقتي مثله. الله خالتي، كنك تدرين يا خالتي اني احب المربين، واذا طلع حلو باكل عني وعنك. عليك بألف عافية يما، اي شيء في خاطرك قولي لي وانا اطبخ لك اياه. عاد انا بعد مسويه ورق عنب. لا انا ما احب ورق العنب وايد. السلام. عليكم السلام. هلا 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 وغلا. شلونك خالتي؟ هلا حبيبتي، هلا بالجميله. ولا شافت الجمال. ويع. Hi. Hi. حشتو بنت الامريكان. استريحي يما، حياك. خالتي مسويه مربين. ها تحبينه ولا لا؟ زين اشوى. عاد تصدقين اول مرة ادري ان عندي بنت خاله كذي جميلة. Thanks من ذوقك. Welcome. يعشين السرج على البقر. حياك ابو ابراهيم، ما من غريب. حياك يبا حبيبي، تعال. بنات اختي نور وفرح. عمي شلونك؟ عساك بخير عمي. من اليوم ورايح مالك شغل فيني، انا باخذ كل حلالي وانت بتحاسب على كل فلس بكته مني. ما شاء الله كبرتوا. يمكن انتوا ما تعرفوني بس انا اعرفكم زين. حياكم الله. ابو ابراهيم حياك، تعشى ويانا. لا لا بروح غرفتي. استريحوا يما، بحط العشاء.